السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم غادي نصايبوا عصير الحامض فقط بحامضه او جوج حامضات، وكيعطي كميه كبيره وكيجي رائع. المهم الا عندك الحامض وكيبقى كضعيف في الثلاجه صايبي به عصير كيجي بحال ديال السيترون ديال البقر، وكيف ما قلت مذاق رائع كيجي بالصغار والكبار. المهم انا هنا شديت حامضه وغسلتها مزيان ونقطعوها طريفات كيف ما كتشوفوا في الفيديو، بحال هكا طريفات صغيورين باش ما يخرجوا لكمش على المولينكس ديالكم. المهم طريفات صغيورين، وعندك يفرط لكم شي عظم ديال الحامض حيت كيخلي المراره في العصير، يعني حذاري انتي تفوتوا شي عظم ديال الحامض، ردوا البال. المهم غادي نقطعوا الحامض كيف ما كتشوفوا كما كتشوفوا الفيديو. عفوا هاني رجعت لكم. انا قطعت دابا الحامض طريفات وغادي تجيبيه. المهم غادي نديرو في المولينكس، وغادي نديرو في المولينكس، وفي اناء واحد اخر غادي في كاس ولا في كاس واحد اخر غادي ندير الماء وغادي ندير عليه السكر. المهم من الاحسن يكون داك السكر ديال القالب حيت هو اللي كيكون شويه زي الحلاوه على الليمون. المهم ديروا الكميه الكافيه حيت باش تكسروا داك الحموضه ديال الحامض وداك المروريه ديال الشرب. انا دابا غادي نطحنهم مزيان في المولينكس. وهاني دابا طحنتو مزيان في المولينكس، وغادي نصفيه على داك الماء والسكر اللي انا درت ديجا بصفايه، يكون داك التقيبات ديالو يكونوا رقاقين باش ما يبطوش التخت ديال الحامض. المهم انا غادي نصفيه كله، وداك القشور يعني هاد التخت هذا ديال الحامض اللي غادي تصفيوه، هاد القشور اللي غادي يبقاو ما تلوحوهمش، ديروهم في القراب حشوهم في الثلاجه راه ما كيضيعوش، وخليهم في الثلاجه. ملي تبغيو ديروا كيك ولا اي حلوه ولا اي حاجه تبغيو ديروها هزوها بمعلقه ديال داك القشور وضيفوهم يعني كانوا كيجيو غزالين. هو العصير واجد والصحه والراحه، كيجي بصراحه رائع. جربوه ردوا عليا وبصحتكم، وما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك ولايك تشجيعا لي. بسلامة.